الحمد لله الذي وسع كل شيء رحمة وعلما، وأفاض على خلقه من خزائنه جودا وكرما، لا نفاد لفضله ولا انقطاع لمعروفه أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الإله المعبود في الأرض والسماء. وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله، أفضل الخلق عربًا وعجمًا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه الذين نصروا الدين ببذل النفوس والأموال والأولاد، ففازوا بخيري الدنيا والآخرة، وبصروا الناس بالحق والهدى بعد العمى. أما بعد، فاتقوا الله عز وجل، اتقوا الله بالمسارعة إلى أمره واجتناب نهيه، يصلح لكم أعمالكم ويحسن لكم عواقب أموركم ويرفع درجاتكم. عباد الله، حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا، وزنوا أعمالكم قبل أن توزن الأعمال، واستعدوا لما أمامكم من الأهوال. فمن حاسب نفسه خف حسابه وضاعف الله له ثوابه، ومن اتبع هواه كثرت سيئاته وقلت حسناته، وأرداه الهوى باتباع الشهوات في حضيض الدركات. قال الله جل وعلا: ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقال جل وعلا: إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى، فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. وقال تعالى: فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم، ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله، إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وقال تبارك وتعالى: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم، وختم على سمعه وقلبه، وجعل على بصره غشاوة، فمن يهديه من بعد الله؟ أفلا تذكرون؟ المتبع للهوى المعرض عن السنة المخالف للهدي المحمدي قد أهلك نفسه وأفسد قلبه وأفسد في الأرض. قال تبارك وتعالى: ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن. وقال جل وعلا: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام، وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وعن حذيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعرض الفتن على القلوب كعرض الحصير عودا عودا، فأي قلب أشربها نكتت فيه نكتة سوداء، وأي قلب أنكرها نكتت فيه نكتة بيضاء، حتى تعود القلوب على قلبين: قلب أسود مرباد كالكوز مجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه، وقلب أبيض مثل الصفا لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض. رواه مسلم. ومعنى قوله أسود مرباد أي تراكمت عليه الخبائث فاستحال لونه إلى لون قبيح. ومعنى كالكوز مجخيا أي منكوسا لا يصل إليه الهدى، كما أن الماء لا يصل إلى الكوز المنكوس. ومعنى قوله صلى الله عليه وسلم: إلا ما أشرب من هواه، أي أن هذا القلب متبع لهواه، فالمعروف ما أحبه هواه، والمنكر ما أبغضه هواه، لا يزن الأمور بميزان القرآن ولا السنة. والفتن التي تعرض على القلوب
فتن الشهوات وفتن الشبهات والبدع والضلالات. ألا فلنحذر من هذه الفتن. نسأل الله جل وعلا أن يعيذنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وفي هدي خاتم المرسلين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. عباد الله، لما ظهرت الفرق في هذه الأمة الإسلامية سماها السلف الصالح أهل الأهواء لاتباعهم الأهواء ومجانبتهم هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وما كان عليه الصحابة رضي الله عنهم من الاعتقاد الصحيح والتمسك بالعدل والوسطية. وقد وقع ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم بقوله: افترقت اليهود على 71 فرقة، وافترقت النصارى على 72 فرقة، وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. قيل: من هي يا رسول الله؟ قال: من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. أيها المسلمون، ولقد استبان خطر الأهواء وعلم أضرار البدع المحدثة التي تهدم الدين، وشاهد المسلمون دمار المجتمعات بارتكاب المحرمات واتباع الشهوات، فلم يبق طريق منج إلا الصراط المستقيم، ولن يحمي الأمة إلا التمسك بالكتاب، ولن يجمع القلوب إلا الحق. قال تعالى: ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. وقال جل وعلا: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وعن العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة ذرفت منها العيون ووجلت منها القلوب، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع، فأوصنا. قال عليه الصلاة والسلام: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. عباد الله، وإن من أهم ما يصلح الله به الأمة تحقيق التوحيد لرب العالمين، فالتوحيد الخالص لله تعالى أساس الأعمال وأساس كل إصلاح وأساس الفلاح والنجاح في الدنيا والآخرة. قال الله تبارك وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال تبارك وتعالى: ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. والأمر الثاني مما يصلح الله به الأمة ويدفع به عنها النوازل
إقامة الصلاة كاملة الأركان والواجبات والأفعال والأقوال. قال عليه الصلاة والسلام: صلوا كما رأيتموني أصلي. رواه البخاري ومسلم من حديث مالك بن الحويرث رضي الله عنه. ولو قارن كل مسلم منا صلاته بصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم لظهر له النقص في صلاته، فعلى كل مسلم أن يكمل النقص في صلاته، وسيرى صلاح ذلك في أحواله كلها. الأمر الثالث مما يصلح الله به الأمة الحكم بشرع الله في مجتمعات المسلمين، فما أفسد أحوال المجتمعات الإسلامية إلا القوانين المستوردة. قال الله جل وعلا: أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. وقد رأينا كل خير في بلادنا بتحكيم الشريعة الإسلامية أدام الله حكمها، وما حمانا الله من عواصف الفتن المدمرة إلا بشريعتنا الغراء السمحة العادلة الشاملة. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فصلوا وسلموا على سيد الأولين والآخرين وإمام المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وسلم تسليما.